أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سيد يا سند يا صمد يا من له المستند، اجعل لي فرجا ومخرجا مما أنا فيه وأكفني فيه، وأعوذ بك بسم الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا خالق يا رازق يا بارئ يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا مالك يا قادر يا واهب يا وهاب يا تواب يا حكيم يا سميع يا بصير يا غفور يا رحيم يا غافر يا شكور يا عالم يا عادل يا كريم يا رحيم يا ودود يا غفور يا رؤوف يا وتر يا مغيث يا مجيب يا حبيب يا منيب يا رقيب يا بعيد يا حافظ يا قابض يا حي يا مالك يا باعث يا وارث يا رحيم يا راحم يا فاتح يا فارج يا فاخر يا معز يا مذل يا معين يا مبين يا جليل يا جميل يا كفيل يا وكيل يا دليل يا حي يا قيوم يا جبار يا غفار يا حنان يا منان يا ديان يا غفران يا برهان يا سبحان يا مستعان يا سلطان يا أمين يا مؤمن يا متكبر يا شكور يا عزيز يا علي يا وفي يا زكي يا قوي يا غني يا محق يا معطي يا آخر يا أحسن الخالقين يا خير الرازقين
يا خير الناصرين، يا أرحم الراحمين، يا نور السماوات والأرض، يا هادي المضلين، يا دليل المتحيرين، يا خالق كل شيء، يا فاطر السماوات والأرض، يا هادي المضلين، يا مفتح الأبواب، يا مسبب الأسباب، يا رفيع الدرجات، يا مجيب الدعوات، يا ولي الحسنات، يا غافر الخطيئات، يا محيي الأموات، يا ضاعف الحسنات، يا دافع البليات. اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من الطاعون والزلزلة والفجأة والوباء، ومن شر السلطان الجابر، وشر العين السوء، ومن شر الأعداء، ومن شر الجن والإنس، بحق لا إله إلا هو الحي القيوم، بحق كافها يا عين صاد، وبحق حميم عين سين قاف، وبحق محمد المصطفى، وبحق علي المرتضى، والأئمة الهدى، وبحق اللوح والقلم والكرسي والعرش، وبحق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من شر كل ذي شر، ومن شر طارق الليل والنهار، ومن شر والد وما ولدا، ومن شر ما يلج في الأرض وما يخرج منها، وهو الغفور الرحيم. اللهم احفظ صاحب هذا الدعاء من شر الأعداء، ومن شر
والداء ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. يا رب بعز عزتك والقهر وبلطفك والرحمة رحمتك يا واهب العطايا يا دافع البلايا يا غافر الخطايا يا ستار العيوب يا نور الغيوب يا نور القلوب يا حبيب القلوب يا قاضي الحاجات يا رحمن الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين بحق إلى الله تصير الأمور. اللهم أستودعك نفسي وروحي ومالي وأولادي وجميع ما أنعمت علي في الدين والدنيا والآخرة إنه لا يضيع صانيتك يسونك ومحفوظك ومأمولك ولا يجيرني أحد منك ولن أجد من دونه ملتحدا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله أجمعين الطاهرين والأئمة المعصومين وسلم تسليما كثيرا كثيرا.